لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. هذا حديث نبوي تدل عليه عموم نصوص السنة النبوية وآيات القرآن الكريم في أن الطاعة الحقيقية يجب أن تكون متضمنة طاعة الله سبحانه وتعالى. وأي طاعة، أي أمر، أي نهي يستلزم من المطيع مخالفة أوامر الله سبحانه وتعالى فإنه يجب عليه أن يأنف الاستجابة وأن لا يستجيب لمن يأمره. فهذه داخل فيها الزوجة لزوجها، يعني الزوج إذا طلب من زوجته أمرا محرما فليس للزوجة أن تطيعه بذلك، ولا كذلك للولد أن يطيع أحد والديه بأن يصنع لهما أمرا محرما. روح جيب لي باكيت دخان من المحل، روح ساوي لي مثلا، روح تجاوز على حدود جارك مثلا في الأرض، غش البضاعة واخلطها بشيء محرم. ليس هناك أي مبرر لأن تطيع هذا المخلوق فيما فيه معصية لرب العالمين سبحانه وتعالى. ولذلك دائما يجب أن نعظم الله سبحانه وتعالى في صدورنا، وأن يكون الله أعظم من أي شيء، من أي مصلحة دنيوية، من أي وظيفة، من أي مخلوق، حتى إذا ما عظمنا الله عظمنا عباد الله عز وجل، حتى ولو كان في بداية الأمر خسارة لبعض الأشياء التي نحبها. والله أعلم.